അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ദിവസവും ചൊല്ലി വരാറുള്ള 1000 തഹ്ലീൽ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമുക്ക് തുടങ്ങാം. ഇന്ന് 26ാമത്തെ മജ്ലിസാണ് ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളിൽ നിന്ന് ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. എല്ലാവരും നിയ്യത്ത് വെക്കുക. നമ്മൾ മരണപ്പെട്ടു പോയവർക്ക് വേണ്ടിയിട്ടും നമ്മുടെ ആഖിബത്ത് നന്നായി കിട്ടാൻ നരകമോചനത്തിന് വേണ്ടിയൊക്കെ മനസ്സ് കരുതി ഇൻഷാ അല്ലാഹ് എല്ലാവരും ചൊല്ലുക. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ജദ്ദിദു ഈമാനകും വനവ്വിറു ഖുലൂബകും ബിഖൗലി ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
لا إله إلا الله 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 അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 100 തഹ്ലീൽ 200 തഹ്ലീൽ റബ്ബേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹുവേ ഇതിൻ്റെ എല്ലാം മിസ്ലി സവാബിന് ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മൺമറഞ്ഞു പോയ ഞങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ട ഒരുപാട് ആളുകളുണ്ട്. ഉപ്പ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട്, ഉമ്മ മരണപ്പെട്ടവർ, സഹോദര സഹോദരിമാര്, പിന്നെ പലവരും മൺമറഞ്ഞു പോയവരുണ്ട്. അവരുടെ ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെ മിസ്ലി സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹുവേ ആഖിബത്ത് നന്നാക്കി തരണേ റഹ്മാനേ. ഖബറിലെ അദാബിനെ തൊട്ട് നരക ശിക്ഷയെ തൊട്ട് നീ കാവൽ നൽകണേ ഈ ഒരുമിച്ച് കൂടി ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്നത് അതിനൊക്കെ ഒരു കാരണമാക്കി തരണേ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ ആളുകൾക്കും റബ്ബേ മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയം കലിമ ചൊല്ലി മരിക്കാൻ ഈ മജ്ലിസ് കാരണമാക്കണേ ഇതിനു വേണ്ടി സപ്പോർട്ട് ചെയ്യുന്നവർ, ലൈക്ക് ചെയ്യുന്നവർ, ഷെയർ ചെയ്യുന്നവർ, പ്രോത്സാഹനങ്ങൾ നൽകുന്നത് എല്ലാം നീ കബൂലാക്കണേ അതെല്ലാം നീ മരണസമയം നന്നായി കിട്ടാൻ നീ കാരണമാക്കണേ അവരിൽ നിന്ന് മൺമറഞ്ഞു പോയ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ നിന്റെ ഒക്കെ മിസ്ലി സവാബ് നീ എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേ لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 600-ലധികം തഹ്ലീൽ റബ്ബേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ. അല്ലാഹുവേ ഇതിൻ്റെ എല്ലാ മിസ്ലി സവാബിനെ
ഈ മജ്‌ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന സഹോദരന്മാര് സഹോദരിമാര് റബ്ബേ, അവരിൽ നിന്ന് ആരൊക്കെ മൺമറഞ്ഞു പോയവരുണ്ടോ അവരുടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിന്റെ മിസ്ൽ സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. പങ്കെടുക്കുന്നവരുടെ പലവരുടെയും ഉമ്മ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട്, ഉപ്പ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട്, ഭർത്താവ് മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട്. അല്ലാഹു, എങ്ങനെ തുടങ്ങി ബന്ധപ്പെട്ട ഒരുപാട് ആളുകൾ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ട്. ഓടെ ഖബറിലേക്കൊക്കെ ഇതിന്റെ മിസ്ൽ സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖബറിനെ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, മജ്‌ലിസുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ആത്മാർത്ഥമായി പങ്കെടുക്കുന്ന ഒരുപാട് സഹോദരന്മാര് സഹോദരിമാര് അല്ലാഹുവേ നീ ഏറ്റെടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അവർ നൽകുന്ന പ്രോത്സാഹനങ്ങൾ, അവർ ചെയ്യുന്ന ഖിദ്മത്തുകൾ, ശാരീരികമായി മാനസികമായി സഹകരിക്കുന്നത്, ലൈക്ക് ചെയ്യുന്നത്, ഷെയർ ചെയ്യുന്നത് എല്ലാം അല്ലാഹുവേ മരണസമയം നന്നാക്കി കിട്ടാനുള്ള കാരണമാക്കണേ അല്ലാഹ്. നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഏത് സമയം എവിടെ വെച്ചാണെങ്കിലും റബ്ബേ, അവസാന കലിമത്ത് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന ഈ കലിമത്ത് തൗഹീദൻ പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് മരിക്കുന്ന നിന്റെ ഇഷ്ടദാസന്മാരുടെ കൂട്ടത്തിൽ അല്ലാഹുവേ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ ആളുകളെയും നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ്. 600 ചൊല്ലിക്കഴിഞ്ഞു ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 1000 തഹ്ലീൽ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ സഹോദര സഹോദരിമാരുടെ എന്തെല്ലാം ഹലാലായ മുറാദുകളുണ്ടോ അതൊക്കെ നീ ഹസ്സിലാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, എല്ലാ മുറാദുകളും നീ ഹസ്സിലാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. മകളുടെ കല്യാണം കഴിഞ്ഞിട്ട് 15 വർഷമായി. ഇതുവരെ മക്കളായിട്ടുള്ള പ്രത്യേകം ദുആ ചെയ്യാൻ വേണ്ടിയിട്ട് യൂസർ എന്ന ഐഡിയിൽ നിന്ന് അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്ന തഹ്ലീലിൻ്റെയും അദ്കാറുകളുടെയും ബുർദയുടെയും ഹദ്ദാദ് റാത്തീബിൻ്റെയും സ്വലാത്തിൻ്റെയും ഒക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹ് ഖൈറായ മക്കളെ നീ നൽകണേ റഹ്മാനേ. അല്ലാഹുവേ, നീ എന്ന് വിചാരിച്ചാൽ ഒരു സെക്കൻഡ് പോലും വേണ്ടല്ല റബ്ബേ. മജ്ലിസിൽ ഇരിക്കുന്നതിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ, ഏറ്റവും ശ്രേഷ്ഠമായ കലിമത്തുകളാണ് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിക്കൊണ്ടിരുന്നത്. അല്ലാഹുവേ, അതിൻ്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് പരിശുദ്ധമായ ഈ മക്കത്തുൽ മുക്കറമയിൽ മറവിട്ട് കിടക്കുന്ന മഹാന്മാർ മഹദികളൊക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ഉമ്മഹാത്തുൽ മുഅ്മിനീൻ ഖദീജ ബിബി റളിയല്ലാഹു അൻഹയുടെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ, ഖൈറായ മക്കൾ എത്രയും പെട്ടെന്ന് നീ നൽകണേ റഹ്മാനെ. എന്ത് തടസ്സങ്ങളാണെങ്കിലും റബ്ബേ, അതൊക്കെ നീക്ക് റാഹത്തും സന്തോഷവും നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ അല്ലാഹ്. ഖൈറായ ഫതഹ് നീ തുറന്നു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾക്കുള്ള മക്കളൊക്കെ നീ സ്വാലിഹീങ്ങളായ മക്കളാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. അതായത്
26,000 കഴിഞ്ഞു നമ്മൾ. അൽഹംദുലില്ലാ. തുടക്കം മുതൽ അവസാനം ഈ സമയം വരെ ഒട്ടുമിക്ക മജ്ലിസുകളും മുടങ്ങാതെ പങ്കെടുത്ത സഹോദരി സഹോദരന്മാരുണ്ട്. അല്ലാഹുവേ, നീ അവർക്കും ഞങ്ങൾക്കും പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ ആളുകൾക്കും മരണം ഖൈറാകുന്ന സമയം അവസാന കലിമത്ത് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന കലിമത്ത് തൗഹീദ് പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് മരിക്കാനുള്ള ഭാഗ്യം നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഈ മജ്ലിസ് അതിന് നീ കാരണമാക്കി തരണേ റഹ്മാനെ. ഇതിനു വേണ്ടി ചിലവഴിക്കുന്ന സമയവും ആരോഗ്യവും സമ്പത്തും പ്രോത്സാഹനങ്ങളും എല്ലാം അതിന് നീ ഒരു കാരണമാക്കണേ അല്ലാഹ്. ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ.